زملاء دوحة الإبداع والتميز وطالبات دوحة الإبداع والتميز، يعطيكم العافية. اليوم إحنا رح نشرح درس عروضي، بحر عروضي اللي هو البحر الوافر. البحر الوافر واحد بحر مهم من بحور الشعر العربي. بحور الشعر العربي لابد لنا من تذكر مؤسس هذا العلم اللي هو الخليل بن أحمد الفراهيدي. العروض هو عبارة عن رموز، عبارة عن رمزين اللي هم الباء على صورة باء اللي هي حرف واحد متحرك، واللي هي الطويل، تمام، وهي اللي هي حرفين أحدهما ساكن والآخر متحرك، وهذه المادة تم شرحها في الصف العاشر. بداية لابد عند تقطيع أي بيت شعري لابد لنا من التعرف على مفتاح البحر. مفتاح البحر الوافر: بحور الشعر وافرها جميل مفاعلة بفتح اللام، مفاعلة فعول. كل صورة، كل تفعيلة لها صورة جزئية، بمعنى مفاعلة لها صورة تشبه اللي مفاعلة. هذه مفاعلة ومفاعلة ترد في الحشو فقط. أما عن مفهوم الحشو سنتعرف عليه من خلال تقطيع البيت العروضي. وفعول ترد في الضرب والعروض. الحشو والضرب والعروض دعونا نتعرف عليه من خلال تقطيع البيت الشعري اللي هو: أتجهل قدر بشر إن بشرا لأرفع منك في الناسوت قدرا. بداية التقطيع: تج، لابد لنا من التذكير ما يلفظ يكتب في العروض، ما يلفظ يكتب. تجهل قدر بشر إن بشرا لا أرفع منك في الناسوت قدرا. قال لي التعريف تأتي مع الحرف السابق لها. نطبق التفعيلات. في الحقيقة احنا أخذنا العلامة الأولى، هي مفاعلة، هي حرفين مفاعلة، ما زبطت معنا الصورة الجزئية مباشرة، مفاعلة فعول، مفاعلة بفتح اللام، مفاعلة بتسكين اللام فعول. لهذه اللحظة احنا أخذنا العلامة الأولى على الرموز العروضية، العلامة الثانية على التفعيلات، العلامة الثالثة على البحر اللي هو على البحر الوافر. على البحر الوافر بعض المفاهيم العروضية بعد التقطيع لابد لنا من إتقانها. إذا كان البحر العروضي مكون من 3 تفعيلات، في صدر البيت 3 وفي عجز البيت 3 تفعيلات، التفعيلة الأولى والتفعيلة الثانية تسمى الحشو، حشو البيت. مفاعلة إذا ترد في الحشو، بمعنى هنا تفعيلة رقم 1، تفعيلة رقم 2، تفعيلة رقم 1 في عجز البيت، وتفعيلة رقم 2 في العجز اللي هي هون حشو البيت. التفعيلة الأخيرة في صدر البيت بنسميها تفعيلة العروض. التفعيلة الأخيرة في عجز البيت تسمى تفعيلة الضرب.
أيوة ما يسموه فعول ترد في الضرب والعروض فقط. إذا في التفعيلة الأخيرة في صدر البيت وفي عجز البيت. ولا بد للتذكير أيضا بمعلومة تم أخذها في الصف العاشر اللي هي صدر البيت السطر الأول، هنا عجز البيت. تمام. هذا البيت يعتبر مثال ومقدمة صغيرة عن البحر الوافر للتقطيع.